السلام عليكم البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم اليوم فيديو جديد فيه بعض المقتطفات العرضة مع الحباب، وجبت لكم وصفة ال moule خفيف ريشة البنات وساهل، ووصفات تاعو بسيطة وفي كل بيت موجودة. ديريه للعطلة للأطفال، راهي جاية العطلة تاع الخريف، ولا تديه معاك في يدك كي تروحي ضيفة. نبداو في التفاصيل تاع الوصفة. عندك ربع حبات بيض على حرارة الغرفة، نفصلوا البياض على الصفار. ربع حبات، نضربوا البياض مليح مليح. راني دايرة رشه تاع ملح البنات ما تنساوهاش. نضرب البياض مليح مليح البنات. الا كان الحبة تاع البيض صغيرة ديروا 5، الا كانت الحبة تاع البيض كبيرة ديروا 4. نطلعوها مليح مليح البياض، ومن بعد نضيفوا له هذا الكاس تاع السكر، نص نديروه مع البياض مع 4 بياض، والنص الثاني نديروه مع 4 صفار. نخلطو مليح البياض مع السكر، ومن بعد نحطوهم على جهة ونرجعوا للصفار. بعد ما نخلطوا البياض مليح مليح مع السكر نخلوه على جهة، ونروحوا نخلطوا الصفار مع السكر اللي ضفناه له تاني. خلطوهم مليح حتى يولي تقريبا رايح للبياض. خلطوا مليح البنات، هذا هو اللي راح يخلي ال moule تاعكم يجي خفيف ريشه البنات. جربوه والله ما رايحين تندموا، تدوه في يديكم والله غير خفيف، ومقادير تاعو بسيطة جدا. نجيبو كاس حليب دافي البنات، نزيدوه للربعة صفار، نزيدوه مع الصفار، كاس حليب دافي، ونجيبو كاس الا ربع زيت. بعد ما نخلطو مليح الحليب مع البيض مع السكر، نزيدو كاس الا ربع زيت البنات، ونخلطو تانيك مليح. نديرو ملعقة bombée معمره تاع la vanille، انا هذه الملعقه صغيرة عندي يعني درت 2، واللي عندها كيس دير كيس، 2 اكياس تاع la vanille، ولا دير مبشور ليمون. ولا نديرو الفرينة 2 كؤوس فرينه، 2 كيسان، 2 كيسان. اذا كان البيض صغير ديري 2 كيسان. اذا كانت الحبة تاع البيض، انا هنا عندي الحبة تاع البيض كانوا كبار، درت 2 كيسان ونص تاع فرينه. وتانيك على حساب الفرينة تاعك، لا تشرب ولا ما تشربش. البنات عطيتكم الوصفة بمقادير مضبوطة، ما رايحينش تتعذبوا فيها، ومقادير بسيطة. نزيدوا لها 2 خمارة الكاطو. البنات انا كيما في الصيف ندير وحده برك parce que الحمان. دروك في الشتا نديروا 2 خمارة تاع الكاطو. ومن بعد البنات قدام بلا ما ننسى ال four راهو يحمى اكيد. قبل ما نبدا في المقادير وفي الوصفة، ال four راه يحمى. نديروها طيب على درجه 180 ونخلوها طيب في غردها. وهذه هي النتيجة يا البنات، والله ما رايحين تندموا. يجيكم moule éponge خفيف، تديروه للوليدات في العطلة ولا تدوه في يديكم. وان شاء الله نكون خفيفة الظل عليكم وما نكونوش كثرنا عليكم.